Брат, парадом, и мы не одни. Закон улиц наш вечные огни. Верность дороже, чем золото и кровь. Братва со мной, и я жив вновь. Братва рядом, и мы не одни. Закон улиц наш. يا رب العمل عليك وشدة فيك. بسم الله. معندش برشا على الطرح. فلوج يوتيوب. جمعية اليوم تكون يلولي. باش تفكركم الدخلة هذيا، باش الفيديو اللي فات contre Stade Tunisien دخلنا الدخلة هذيا وربحنا. ان شاء الله اليوم contre l'Étoile ربحين. المرة هذيا والله ما جاتنيش حتى هكاك حلمة شنو باش نربحوا. قلت الطرح اللي فات باش نربحوا زوز بلاش. المرة هذيا خويا عطينا نربحوا برك، اهم حاجة. ان شاء الله ربي يكون معانا. وبالطبيعة خواتنا، انا واحد من الناس خويا ما نكره حتى équipe وما عندي حتى جهوية مع حتى équipe. واحنا كصفاقس نحبش نمثل صفاقس كاملة خاطر تو ما وصلت كصفاقسية خويا. احنا ما نكره حد، ما عندناش جهويات. احنا كصفاقس خويا من الجنوب، من الساحل، من اي بلاصة نحبوا العباد الكل والله العظيم. والله مش خاطر فيديو ولا حاجة، اما احنا كصفاقسية ما نكره حتى انسان وما عندناش جهويات. الناس اللي جات لصفاقس وتعرف الشيء هذا على الصفاقسية. المهم vlog اليوم contre l'Étoile، vlog stade خويا. العباد الكل اصحابي يموتوا على vlog stade. ان شاء الله اليوم باش نعيشكم الجو الحقاني نتاع stade. Let's go. ربي العمل عليك والشدة فيك، ربي يكون معانا ان شاء الله. والله العظيم مانيش عارف باش نقول، اما ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله مربوحة. والله ان شاء الله مربوحة. مازلت كيف وقت خويا، ما تاخذوش عليا والله مازلت كيف وقت. كي نبدا مازلت كيف وقت راني مانيش مونتا متاع اليوتيوب، نبدا مونتا صار العادي نبدا ماني مستوعب حتى شيء. ظهر لي الناس الكل كيفي نتصور هكاك. ربي يكون معانا ان شاء الله. ربي العمل عليك وشد فيك، وعندي ثقة، عندي ثقة كبيرة باش نربحوا. ربي يكون معانا. وربحين خاسرين متعادلين ديما خويا الجمعية في القلب، ما يوقفنا حتى شيء على حب الجمعية. متربيين على الشيء ذي خويا، مع الخسارة معاها، مع الربحة معاها، مع التعادل معاها. ربي يكون معانا. Let's go. ملتقانا خويا تويكا في التحضيرات. Let's go. شعبي فدينا، شعبي ملينا، وعلى حبك تربينا. jamais بعدنا، jamais سلمنا، سيد الجديد بعينينا. Let's go. ربي يكون معانا. Let's go, let's go, let's go. نحب نقول حاجة خفيفة على الكاميرا juste قبل ما نخرج. علاش الكاميرا ممنوعة في استاد؟ Juste نحب نعرف معناها، خاطر حبيت ندخلها مرة من داخل، معناها نقصد وين الجمهور وين الولاد وكل شيء. حبيت ندخل بها، مش ندخل بتليفون كيما تويك ممنوع وكل شيء ودرا شنيا درا شنيا. كي حبيت ندخل من اللوطة معناها كيما نقولوا احنا وين يصوروا بالكاميراوات وكل شيء، قالوا له يا اخي تخدم صحافة انت، يا اخي درا شنيا، يا اخي فلان انت، يا اخي فلتان. Bro juste معناها تدزوا معايا فاز، انا راني باب المونتي مانيش حتى باش ندخل بمزيتكم. Juste انا نحب معناها نوري كيفاش جونا في استاد بالباهي وكل شيء، خاطرني باش نطلع في وسط ال virage من الفوق. مثال فما عباد ما نحبش نصورهم وكل شيء، على الاقل من اللوطة نجم نصور كيفاش العباد تفبري، كيفاش الفلامات، كيفاش craquage. ما عليناش، ما نحبش نطول فيها الحكاية هذه وما عادش عليا وقت. 3 و9 دقايق بالضبط هذيك. Let's go على استاد، ربي يكون معنا. Let's go. ربي العمل عليك وشد فيك. تويك نلوجوا على التاكسي باش نمشيو للاستاد. الطقس ما هواش كما قاعدين نشوفوا، الطقس خايب خويا. ان شاء الله كان فما دخله تطلع بالباهي وكل شيء، اما الطقس خايب خايب. ان شاء الله ربي يكون معانا وجونا باهي ان شاء الله. Let's go نلوجوا على التاكسي. مشكلة كبيرة خويا نهار الطرح في التاكسي. ان شاء الله نلقاو التاكسي. Let's go. وينك يا معلم؟ عايشك. ثلاثة ثلاثة. راس تنقص شوية، مازال عندنا طرح ال coupe خويا، ان شاء الله مازال ال coupe مازال. كيفاش يا صاحبي، باش تحس ال coupe في صفاقس ولا؟ بالطبيعة. عندي احساس انا خويا ال coupe في صفاقس ان شاء الله. Let's go، like، subscribe، كملنا الفيديو. حبوا وين ما تمشيو.